هذول زوار ايرانيين جاي يبيعون حشيشه، طبوا للمحل. شوف ذولا ليش تغطي وجهك ليش؟ هاي الحشيشه كم عندهم وضميتها هنا. ايه هاي الشرطة جوا، صحنا للشرطة وراح يجون.